اللهم أني يسألك كما أمرتني فاستجب لي كما وعدتني إنك لا تفلف البعاد اللهم أني يسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي طارت بها كل شيء وخبع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي يضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم أغفر لي الظنوب التي تهتك العصاد اللهم أغفر لي الظنوب التي تنزل النقام اللهم أغفر لي الظنوب التي توير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تذيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا خالعا وفي جميع الأحوان متواضعا اللهم أسألك سؤال من اشتدت فاقتم وأنزل بك عند الشدائر حاجة وعظما فيما عندك رغبته اللهم أعظما سلطانك وعلى مكانه وخفيا مكرك وظهر أمرك وغلبا قهروك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترتا وكم من فادح من البلاء أقلتا وكم من عذار وقيتا وكم من مكروه دفعتا وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشبتا اللهم عظم بلائي وافرط بي سوحالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودواب تفريطي وجمالتي وكترتي شهواتي وغفلتي وقل اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأل كشف ضري والنظر في أمره إلهي ومولاي أجريت علي حقما اتبعت فيه هوا نفسي ولم أحترس فيه من تزين عدوي فضرني بما أكواه وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك وألزمني حكمك وبلاءك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتدرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مبعنا معترفا لا أجده مفرا مما كان مني منكسرا لا توجه إلي في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمته اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وتاقي يا رب ارحم بعفا بدني ورقة جندي ودقة عظمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف بالركبي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولا إجابه نساني من ذكرك وأعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لرموبيتك هيهات أن تكرموا من أن تضيعا من ربيتا أو تبعد من أدنيتا أو تشرد من هاويتا أو تسلما إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسل نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مدعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثم يسير مقاء قصير مدة فكيف احكماني لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدة ويدوه مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطيك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الطعيف الدليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكر ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدتك فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين حبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي أفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لا انتركتني ناطقا لا ضجن إليك بين أهلها ضجيجا الآمنين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكي أن عليك بكاء الفاقدين ولأنادي أنك إن كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستقيمين يا غياث المستقيمين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد المسلم سجن فيها بمخالفته وذا قطع معذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريمته وهو يضج إليك ضجيجا مؤمن لرحمتك ويناديك برسال أهل توحيدك ويتوسلوا إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف تسجره زبانيتها وهو يناديك يا ربا أم كيف يرجو فضلك في عدقه منها فتترك فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبي لما عملت بي الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقضع لولا ما حكمت به من تعذي بجاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مطاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجلت ناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستمون إلهي وسيدي فاسأنك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن ذهبني في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمت أو أعلمت أخفيت أو أطغرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهداء ما خفيا عنهم وبرحمتك أخفيتا وبفضلك سترتا وأن توفر حظي من كل خير أنزلتا أو إحسان فضلتا أو بر نشرتا أو رزق بسطا أو دنب تغفره أو خطأ تستروه يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي يا علي من بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا ربي أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة يا ربي وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من علي معولي يا من إلي شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا ربي قوي على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوارحي وهب لي الجدة في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين والدوام كادر والمخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرده ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا مقضنك واجدني بجودك وأعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجفني دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فحال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء ارحم الرأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالم لا يعلم صل على محمد وآل محمد وفعل به ما أن تهلوه وصل الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلما تسليما كثيرا يا سابغ النعم شكرا